السلام عليكم، مرحبا، صباح الخير. معكم في قناة جهاد دراجون سيريا. هلا اليوم رح نستعرض طبعا لعبة الكونتر. هلا لا تواخذوني، كنت عم نزل فيديوهات عن الدراسة لانه كل حياتي صارت مرتبطة بالدراسة، عشان هذا الشي بيحفزني على الدراسة انه انشر وفيد غيري وفيدكم لإلكم. بس بعض المتابعين غادروا القناة لانه عم بنشر عن الدراسة، فلا تواخذوني، خلص رح انشر عن الالعاب وعن الدراسة كمان. فهلا رح نبلش لعبة جديدة وبداية جديدة مع لعبة الكونتر سترايك. طبعا هي موجودة على المتجر بلاي، وانا رح اضيف لكم اياها، رح اضيف لكم اياها ان شاء الله، بلاقي رابط لإلها وببعث لكم اياها مشان تلعبوها. طبعا هي اللعبة رائعة، بس ناقصها انه تربط على جوجل بلاي، بس هيك، وبدها بعض التعديلات بالاسلحة. وهلا بنبدأ باللعبة. حلو، نبدأ بداية جديدة. طبعا انا مبتدئ فيها، ما فيكم تحكموا علي انه انا هاي قتلنا واحد. حلو، طاقتنا 28. يا حرام شلون طلعت له بوشه. يلا بنبدا. قطع عينك كمان كمان من سوريا اللي ضربني. انا حفرجيك، عم تضرب اخوك ده. حلو، من جهاد دراجون سوريا ده. وينه وينه وينه؟ يا حرام، خلينا نستخدم هذا. اثنين ورا بعضهم، اثنين ورا بعضهم. score ي صار 11، لا الفريق كلياته صار 11. وينه؟ ليكو. حلو، 13 13 تعادل. علقت. لا لا. يا حرام يا حرام يا حرام عليك. لا كبيرة بحقي، كبيرة بحقي. حلوة. لا بدي اعدل النتيجة، بدي اعدلها، بدي اعدلها، لا تواخذوني اذا خسرت، بدي اعدل النتيجة. حلوة، عدلناها. ان شاء الله ان شاء الله يقتلوا واحد. لا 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 لا، اخر ثانية 21 هزيمة. كنت جبته لهذا، كنت جبته، كنت جبته، كنت جبته يا حرام. بس المهم انا score ي اعلى واحد. حلو حلو ال score ات. هداك شريكي المقابل 9، انا 11. حلو، هو 6 مرات مات، انا 4 مرات. طيب بنبدأ لعبة جديدة. يلا بنبدأ المرحلة الثانية. ان شاء الله تكون، ان شاء الله ان شاء الله نربح ان شاء الله. بنقول بسم الله وبنبلش. حلو، ولي هي صعبة، هي منطقة المواجهة. يلا حلو حلو. على جو امامي. حلو، لا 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 لا. واحدات لهلا، لهلا. ان شاء الله ما اموت، ان شاء الله ما اموت، ما اموت. مات واحد من عندنا. قتلت اثنين، قتلت اثنين. بس طاقتي بتهوي. حلو، الثالث طاقتي 10، الثالث وطاقتي 10، ثالث وطاقتي 10. لا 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 لا. الخامس، الخامس وطاقتي 10، الخامس وطاقتي 10، السادس قتلوهن. يا سلام، حلو حلو حلو. طاقتي 10 لا قتلني. ليش ما حدا عم يتعاون معي بالقتل؟ بس انا لازم اقتل. لا قتلنا. يا لطيف يا لطيف، شو عم بيصير بحالتنا؟ كنا تمام صرنا منحوسين هلا. حلو، عجبني هذا السلاح. خليك عم تخرطش، خليك عم تخرطش. عشرات تعادل. حلو، ما في غيري عم يقتل. وينه؟ يا حرام، على الحاتر رح انقتل من وراي ومن قدامي. حلو، يفضى عينكم، يفضى عينكم. يا حرام، لبين ما خرطشت. عمشوا غشاشين، غشاشين مو بإيدكم. حلو، حرام يا حرام. ليش هيك صار؟ حلو. لا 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 لا، يا حرام، ليش هيك عم يعلق صار؟ يلا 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 يلا. حلو، لي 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 لي. قتلني والله، قتلني، صابني صابني. من وين عم يقوسوا؟ لا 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 لا، يا لطيف، شو هاد؟ فوز فوز بآخر ثانية. يا حو، فزنا فرجينا. score ي 16، score ي 16. يا لطيف، هذا 8، هذا 4، بس اللي معي مو قوايا. بس انا score ي 16. يا سلام يا سلام. طيب هذا هو كان الفيديو، بتمنى تحطوا لنا like و share وتنشروا الفيديو وتدعمونا اياه. يلا سلام.